بهذا الفيديو رح نحكي عن فوائد الامتنان ونعرض مفهوم الثواب والعقاب بالاعتماد على فيزياء الكم. ذكرنا بالفيديوهات السابقة بأنه علماء الفيزياء الكلاسيكية امتلكوا كل المعلومات والقوانين اللي بتفسر كل ظواهر الكون، وهذا الاعتقاد أنتج ثقافة عالمية وطريقة تفكير جمعية بتقول أنه نحن البشر بنقدر نتوقع الأحداث بالمستقبل بناء على الواقع اللي بنعيشه بالحاضر، لأنه قوانين الفيزياء الكلاسيكية بتعتمد على مبدأ السبب والنتيجة cause and effect. أما مبادئ الفيزياء الكمومية اللي شرحتها بعدد كبير من الفيديوهات السابقة بيّنت أنه ما في أي طريقة بتقدر من خلالها أنك تتوقع النتائج أو تتحكم بالعالم المادي، لأنه الشيء اللي بنشوفه من العالم الفيزيائي هو مجرد احتمال من عدد لا منتهي من الاحتمالات، واللي هو مجرد إسقاط لحالتنا الوجودية من الأفكار والمشاعر، وهذا الاحتمال متغير باستمرار ولا يمكن التنبؤ فيه لأنه بيتبع للأفكار والمشاعر اللي بتتغير أيضا بشكل مستمر. النتيجة أنه أفضل طريقة لتغير حياتك وتعيش سعيد هي أنك ببساطة تبلش من جوا، من خلال أنك تبذل مجهود كبير بتغيير أفكارك ومشاعرك بدل ما تضيع وقتك وجهدك بتغيير العالم الخارجي. وهيك بنكون انتقلنا من السبب والنتيجة الخاص بنيوتن لمفهوم جديد هو صنع النتيجة from cause and effect to causing the effect، يعني بتكون تحولت من مجرد ضحية إلى خالق كمومي. هي العقبة الكبيرة اللي مهم إنه كلنا نتغلب عليها، لأنه معظم البشر بدهم يتحكموا بواقع مستقبلي غير معروف من خلال محاولة خلق كيفية حدوثه بواقع سابق معروف. غير بيئتك الداخلية وشوف كيف البيئة الخارجية بتتغير. احتفظ بنية واضحة للشيء اللي بتتمناه، بس اترك تفاصيل الكيفية للفضاء الكمي الغير قابل للتنبؤ. اترك له المجال بإنه ينظم أحداث جديدة بحياتك بالطريقة اللي بتناسبك تماما. استسلم له ووثق فيه وتخلى عن الكيفية اللي رح يكتشف من خلال الحدث المرغوب. وإذا كنت حابب إنك تتوقع شيء فتوقع الشيء الغير متوقع، ولما يستجيب الفضاء الكمي رح تكون الاستجابة غير متوقعة، لأنه إذا توقعت النتيجة فأنت ما زلت محكوم بمبدأ السبب والنتيجة الخاص بنيوتن. الاستجابة الكمومية لابد إنها تكون استجابة مفاجئة ومدهشة، بتفاجئنا بكيفية ظهور إبداعاتنا الجديدة، بتفيقنا من حلم الواقع الروتيني اللي تعودنا عليه، وبتعيشنا متعة العملية الإبداعية. لازم ما تترك عنا أي مجال للشك بأنه وعينا ارتبط بشكل مباشر بالذكاء الكوني اللي عم يدفعنا بأنه نكرر التجربة أكثر من مرة. من الطرق العملية اللي بنقدر من خلالها الحفاظ على طاقة مرتفعة من الشعور هي الامتنان. ولكن لو سألت أي حدا شو هي الأسباب والظروف اللي بتخليك تشعر بالامتنان، غالبا رح يكون الجواب أنا ممتن لعائلتي، للبيت الحلو اللي بملكه، لشغلي وأصدقائي. الشيء المشترك بين كل هالأشياء أنها موجودة بحياتك فعليا بالواقع المادي. بشكل عام نحن بنشعر بالامتنان لشيء صار بالماضي أو شيء موجود بالحاضر. أنا وأنت تبرمجنا على الاعتقاد بأنه نحن بنحتاج لسبب للفرح وحافز للشعور بالامتنان ودافع لنكون بحالة حب، يعني نحن معتمدين على العالم الخارجي لنشهد تغيير بعالمنا الداخلي. وهذا النموذج كان مقبول على أيام نيوتن. أما النموذج الجديد للواقع فبيدفعنا بأنه نغير شيء بداخلنا، بالعقل والجسد، بالأفكار والمشاعر، قبل ما نشهد التغييرات المادية بالواقع الفيزيائي الجديد عن طريق الحواس. هل بإمكانك تقديم الشكر والامتنان والمشاعر السامية المرتبطة بحدث مرغوب قبل حدوثه؟ هل بتقدر أنك تتخيل هذا الواقع بشكل كامل بحيث تقدر تكون بهي الحياة المستقبلية باللحظة الحالية؟ بلغة الفيزياء الكمية هل بتقدر أنك تقدم الشكر لشيء ما موجود كاحتمال بالفضاء الكمي لكن لسه ما تواجد بالواقع الحالي؟ بهي الحالة بتكون انتقلت من cause and effect، يعني من حالة بتنتظر فيها شيء خارجي لتغيير شيء بالداخل، لcausing the effect، وهي الحالة اللي بتغير فيها شيء بالداخل لإنتاج واقع جديد بالخارج. لما تكون بحالة من الامتنان فأنت بترسل إشارة للفضاء الكمي بتقول إنه في شيء جديد صار. الامتنان هو أكثر من مجرد عملية فكرية، لازم تشعر إنه كل شيء بتتمناه هو موجود بالفعل بهي اللحظة بالذات. وهيك بيكون جسمك اللي ما بيفهم إلا لغة المشاعر امتلك المحصلة العاطفية للتجربة المستقبلية اللي عم بتعيشها هلأ. لنفرض أنك عشت تجربة أليمة بحياتك. لما تتخزن المعاناة بعقلك وجسمك وتعبر عنها من خلال أفكارك ومشاعرك رح ترسل إشارة للفضاء الكمي، والذكاء الكوني رح يستجيب لهي الإشارة من خلال إرسال حدث جديد بحياتك بيعيد إنتاج نفس الحالة من التفكير والشعور اللي أرسلتها بالبداية. يعني أفكارك عم ترسل إشارة معاناة للفضاء الكمي، وشعورك بالمعاناة بيجذب حدث جديد لحياتك بيتوافق مع هذا التردد الشعوري ليقلك إنه هذا سبب جيد للمعاناة. رح وضح هذا الكلام بشكل أبسط. لنفرض أنك عشتي تجربة أليمة
بحياتك مثل انك خسرتي شخص مقرب منك. اذا عبرتي عن شعورك بالمعاناة من خلال افكارك ومشاعرك، رح ترسلي اشارة كهرومغناطيسية للذكاء الكوني ممكن نعبر عنها بعبارة انا اعاني. الذكاء الكوني رح يعتبر انك قدمتي طلب مع توقيعك الكهرومغناطيسي بتطلبي من خلاله حدث جديد بيتوافق مع تردد الاشارة اللي ارسلتيها. الكون رح يستجيب لطلبك من خلال ارسال حدث جديد متواجد بالفضاء الكمي مثل المرض مثلا. يعني ممكن نعتبر انه نحن بكل الاوقات عم نطلب دليل على وجود ذكاء كوني، والكون عم يستجيب لنا بكل الاوقات على شكل احداث ببيئتنا الخارجيه. لهي الدرجه نحن اقوياء. السؤال اللي بيطرح نفسه، ليش ما بنرسل اشاره مختلفه بتعطينا نتائج ايجابيه؟ كيف بنقدر انه نتغير بحيث انه تتوافق الاشاره اللي عم نرسلها مع الاحداث اللي بنرغب بوجودها بحياتنا؟ بنتغير لما نلتزم بالاعتقاد بانه من خلال الفكره او الاشاره اللي عم نرسلها بننتج تاثير ملحوظ وغير متوقع. وبدل ما نعتبر انه نحن عم نتعاقب من الذكاء الكوني على خطايانا، يعني على افكارنا ومشاعرنا وتصرفاتنا، صار فينا نعتبر انه نحن عم نتعاقب من خلالهم، من العبارات اللي بنسمعها كتير او بنحكيها مع حالنا بشكل متكرر، انه ليش حظي هيك؟ وليش دائما بتتكرر معي نفس الظروف؟ وليش دائما برتاح من مشكله وبوقع بمشكله تانية؟ بناء على فهمنا الجديد لطبيعه الواقع، تبين معنا انه هاي العبارات بتعكس قبولنا للنموذج النيوتيني والديكارتي اللي بنعتبر فيه انه نحن ضحيه السبب والنتيجه. ولكن هلا بعد ما تغيرت معتقداتنا، صرنا متقبلين لفكره انه نحن بنقدر نغير ظروفنا. بدل ما نردد العبارات السابقه، صار فينا نسال حالنا اسئله مختلفه، مثل انه كيف بقدر افكر واشعر واتصرف بشكل مختلف لانتاج الواقع اللي بتمناه؟ كيف بقدر انتقل لحاله الوعي اللي بتعطيني امكانيه التواصل مع الذكاء الكوني والاتصال بعالم الاحتمالات الكميه، وارسال اشاره واضحه بقدر من خلالها انه اختبر تغيير حقيقي وشوف نتائج مختلفه. بالفيديو القادم رح نعمل جولة فكرية بعالم الفضاء الكمي. كالعادة بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.